السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في قناة نجاحكم في لو موديول approvisionnement et gestion des stocks. Alors سبق وشفنا وتعرفنا على la fonction approvisionnement. من بعد on a commencé les étapes de la fonction achat. شفنا la définition du besoin, la recherche du fournisseur et la sélection des fournisseurs. Donc في la partie ديال la sélection des fournisseurs شفنا ثلاثه ديال التمارين ومنهم امتحانات اللي تحطوا في دي باساج. وباش تشوفوا جميع هاد الفيديوهات اللي سبقوا بالنسبه للناس اللي مازال ما شافوهمش راه كنخلي لكم لو لين ديال البلاي ليست في لا ديسكريبسيون، غير كليكيو عليه غادي يعطيكم الفيديوهات بالترتيب بما فيهم التمارين ديال لو موديول ابروفيزيونمون. دونك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا سويت وغادي نشوفوا لا négociation des achats et le déclenchement. Alors, la quatrième étape de la fonction achat, il y a la négociation des achats. هنا ما داروش لنا بزاف ديال لي زيتاب اولا بزاف ديال الهضره. علاش؟ لاننا ديجا شفناها في لي تكنيك دو فونت وكتبين لنا في لو كور ان لا نيغوسياسيون باش كدير لاشا راه نفسها باش كدير لا فونت، تقريبا بحال غير كنكون انا فورنيسور في واحد الوقيته وملي كنكون كندير لا فونت وملي كنكون كندير لاشا راه كنكون ان كليان، يعني كنتفاوض مع الفورنيسور كنحدو لي كونديسيون كنطلب منو يدير لي دي غوميز. دونك هذه هي لا نيغوسياسيون. لا سول شوز اللي خصني نركز عليها هي il faut préparer la négociation pour pouvoir ensuite la conduire. كدير une préparation باش كدير négociation مع داك لو فورنيسور. دونك هادشي اللي كاين في هاد لا بارتي ديال لا négociation des achats. دابا غادي ندوزو لو ديكلونشمون. اشنو كيعني لو ديكلونشمون؟ كيعني الوقيته اللي غدير فيها نتا لا كوموند، اللي غتقرر انك تباسي فيها لا كوموند. علاش؟ لانك انت كفرد عادي ملي غيخصك مثلا شي برودوي، نقولوا مثلا شامبوان، ملي غيخصك راه كيغيسالي غتمشي تشري عند الحانوت مثلا. ولكن ملي كيتعلق الامر بشركه اللي كبيره اللي عندها واحد الانتاج كبير اولا كتبيع كميات كبيره، راه ما غاديش تخلي حتى يولي عندها زيرو فلو ستوك عاد باش غتمشي تشري داك البرودوي. راه قبل كدير لي كوموند عاد باش كتسنى لا ليفريزا. هذا هو لو ديكلونشمون. غنفهموا اكثر ملي غنتعرفوا على هاد المفاهيم هادو. داكوغ. اول حاجه كاينه هي لا كونسوماسيون. Il faut étudier la consommation quotidienne moyenne ou la consommation mensuelle moyenne. باش انا نعرف امتى غتخصني السلعه، يعني امتى غتسالى ليا خصني نعرف شحال كنكونسومي، شحال كنكونسومي في النهار اولا شحال كنكونسومي في الشهر. لا كونسوماسيون كتعني سواء البيع، يعني شحال كتبيع الشركه، اولا شحال ديال الكميه من هذاك البرودوي كتحتاج باش دير الصناعه الا كنت كدير الانتاج. داكوغ. دونك باش نعرف امتى غادي نكوموندي، امتى غتسرى ليا السلعه، خاصني نعرف شحال كنكوموندي مثلا في النهار، تقريبا موين، يعني في الموين شحال كنكونسومي في النهار. داكوغ. من بعد كنجي كنحدد لو ستوك مينيموم. Donc le stock minimum, il doit permettre à l'entreprise d'attendre la livraison tout en évitant les ruptures de stock. كيمكن الشركه انها تسنى الليفريزون ديال السلعه اللي غتكوموندي ومع اجتناب انها تطيح في الغوبتور دو ستوك، انها مابقاش عندها البرودوي في ستوك. لان كيف ما قلت لكم الشركه ما غاديش تسنى حتى تولي عندها الصفر في لو ستوك عاد باش غدير لا كوموند وتبقى تسنى الليفريزون. خاصها ديرها ملي تبقى عندها ديك الكميه اللي غتستعملها دورون هذاك لو ديلي دو ليفريزون. مثلا انت كتستعمل واحد الدواء ولا كتستعمل واحد البرودوي، مثلا واحد لي كومبريمي، ياك كتاخذ حبه في النهار، هذه هي لا كونسوماسيون، كتاخذ حبه في النهار، ياك ليفريزون باش تشري مثلا من اون فارماسي ولا اون بارافارماسي كيخصك تسنى 3 جوغ. واش غادي تسنى حتى تولي عندك صفر حبه عاد باش غتكومونديه؟ لا، غيبقاو عندك 3 ديال الحبات غادي تكوموندي باش هذيك 3 الحبات تستعملها في الديلي د ليفريزون، ماشي تسنى تولي عندك صفر حبه وتكوموندي تبقى تسنى 3 ايام ما عندك ما تشرب من داك الدواء. دونك خصك تاخد ليفريزون اولا تباسي لا كوموند من يبقاو عندك 3 ديال الحبات. هذا هو لو ستوك مينيموم كيساوي لا كونسوماسيون فوا لو ديلي دو ليفريزون. دونك في هذا المثال ديالنا كان ديلي دو ليفريزون هو 3 ايام، ياك، والكونسوماسيون هي حبه في النهار. مثلا كون كنتي كتاخذ 2 حبات في النهار غادي دير 2 في 3، يعني خص يبقاو عندك 6 ديال الحبات. ملي تشوفوا لو عندك 6 الحبات غتكوموندي، مثلا كتاخذ دواء كان فيه 10 ولا فيه 8 شويه ولا فيه 7، ملي يولي عندك 6 الحبات في داك الدواء خاصك تباسي لا كوموند باش يلاه يوصلك من هنا ل 3 ايام، ياك، وانت غتعدي بهذاك البرودوي اللي عندك اللي باقي فيه واحد 6 ديال الحبات. داكوغ. هذا هو لو ستوك مينيموم. لنفرض مثلا انك انت عندك ستوك مينيموم هو 3 ديال الحبات، لانك كتستعمل حبه في النهار وديري ليفريزون هو 3 ايام، يعني ملي غيوصل لك 3 الحبات غدير كوموند باش يوصلك من هنا 3 ايام، ياك، وتكمل الدواء ديالك. ولكن لنفرض ان الليفريزون تعطلات عليك،
باش غادي تعدي، يعني باش غادي تشرب، غطيح فواحد الغوبتور دو ستوك، اولا ما غاديش يبقى عندك هذاك الدواء ديالك. لهذا خاصك دير واحد لو ستوك دو سيكوريتي، يعني ماشي تجبد لك 3 الحبات عاد باش تكوموندي، لا، قبل ما نوصل للستوك مينيموم غنكوموندي، يعني ستوك مينيموم زائد واحد ستوك ديال سيكوريتي. Alors, un stock de sécurité, il fournit à l'entreprise une marge en dessous de laquelle il ne souhaiterait pas descendre. Éviter les ruptures de stock. يعني كيخلي لونتربريز يخلي لها واحد الهامش ديال واحد لابارتي. مثلا ما تعرف ان ديك لونتربريز تكون كتبيع مثلا 100 في النهار، واحد النهار تزاد ليها لا فونت، يعني تزادوا لها المبيعات وتبيع 200، وغطيح الا خلات غير لو ستوك مينيموم غيتخسر لها الحساب وغادي تطيح في الغوبتور دو ستوك. لهذا بالاضافه الى لو ستوك مينيموم كنخليو واحد لو ستوك دو سيكوريتي كنزيدوه. دونك هذاك لو ستوك سيكوريتي في التمارين كيكونوا عاطينينا غالبا سو فورم دو بورسونتاج اللي كنزيدوه على لو ستوك مينيموم. الوغ ستوك سيكوريتي زائد ستوك مينيموم هو ستوك اللي خصني منين نشوف وصلت ليه، مثلا كان عندي 1000 وبقيت غادي هابط، منين وصل لواحد لو ستوك كنحبس صافي، كنقول خصني ندير الكوموند ديالتي دابا باش يلاه توصلني ليفغيزون منين تسالى لي هاد لو ستوك اللي عندي. هادشي كامل كنسميوه لو ستوك d'alerte اولا point de commande. هو il nous indique qu'il faut passer la commande، كيقول لك خصك دير لا كوموند قبل ما تطيح في اون rupture de stock، ما تسناش كتر سينو غادي تطيح في rupture de stock. دونك ستوك d'alerte شنو هو لو ستوك مينيموم، هو هذا زائد لو ستوك دو سيكوريتي، هو ستوك اللي غتستعملو على ما وصلتك ليفغيزون زائد هذاك ستوك ديال الاحتياط اللي كتزيد نتايا. داكوغ، دونك ستوك مينيموم كيفاش كنحسبو؟ كندير لا كونسوماسيون فوا لو ديلي دو ليفغيزون. الا كان ديلي دو ليفغيزون اون جور، لا كونسوماسيون حتى هي كتكون اون جور. كندير مثلا كنستعمل مثلا 200 في الشهر ياك، وبغيت نعرف لا كونسوماسيون موين كوتيديان كندير 200 مقسومه على 30، يعني انا كنستعمل 200، بغيت نعرف شحال كنستعمل في النهار غندير 200 مقسومه على 30 لان شهر فيه 30 يوم، غتعطيني لا كونسوماسيون كوتيديان، وغنضربها في لو ديلي دو ليفغيزون. الا كان 5 ايام كان 6 ايام. الا كان لو ديلي دو ليفغيزون اون موا، يعني مثلا كان شي فورنيسور في الخارج اولا شي حاجه كيتعطل عليا كيجيب ليا السلعه في 2 موا، غادي ندير الكونسوماسيون مونسويل موين. داكوغ، غادي نشوفوا واحد جوج تمارين في الفيديو القادمه باش نفهموا هادشي مزيان. دونك هنا غادي نكونوا سالينا هاد لا فيديو هادي الخاصه بلا نيغوسياسيون دي زاشا و لو ديكلونشمون. الديكلونشمون هو اللي خصنا نردوا معاه البال بزاف لان فيه بعض التمارين غادي نخدموها في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. دونك كان هذا هو اهم شيء شفنا في هاد لا فيديو هادي. دونك في الفيديو القادمه ان شاء الله غادي نشوفوا جوج ديال التمارين في لو ديكلونشمون باش نفهموا مزيان. ومن هنا الفيديو القادم ان شاء الله كنتمنى لكم حظ موفق والى اللقاء.